السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي الرايقين اللي بيحبوا الحاجة السهلة السريعة كده وبيموتوا في القهوة والنسكافيه. تعالوا بينا النهاردة نعمل كيكو في دقيقتين بس في الميكروويف بالنسكافيه، وما اقولكوش بقى على الجمال والحلاوة، ونعمل كمان صوص من النسكافيه ما اقولكوش يا خرابي على الجمال. حاجة كده تفوقنا وتخلينا مصحصحين نقدر ان احنا نكمل الاسبوع اللي احنا داخلين عليه ده. بصوا الجمال والحلاوة، دقتوا طعمها بقى يا سلام لو عملناها كمان مع كوباية نسكافيه، هنروح في حتة تانية خالص. يا خرابي على الجمال. هجيب عندي معلقة صغيرة نسكافيه، هحط عليها معلقتين صغيرين سكر بودرة، هحط عليهم بقى نص معلقة صغيرة بيكنج باودر، واحط عليهم 3 معالق كبار دقيق، واحط عليهم كيس الفانيليا. نقلب كده النواشف بقى كلها مع بعض زي ما انتم شايفين. وهجيب عندي ما يعادل معلقتين صغيرين زيت احطهم على الطاجن، واحط ما يعادل بالظبط 6 معالق حليب. الاول حطيت 4 وقلبتها اكتشفت انها محتاجة شوية كمان، فحطيت المعلقتين التانيين. قلبها بقى كويس جدا زي ما انتم شايفين كده لحد ما الاقيها وصلت لقوام الكيكة وما يكونش فيها اي تكتلات خالص. زي ما انتم شايفين كده ندلع نفسنا بقى، نحط شوية شوكليت شيبس كده على الوش زي ما انتم شايفين، وادخلها الميكرويف بتاعي. بالظبط هتقعد معايا قد ايه؟ هنظبط الميكرويف على دقيقتين زي ما انتوا شايفين كده. هتطلع بقى، بصوا يا جماعة لو كنتوا شامين ريحتها، بصوا بجد هي هشة وجميلة ازاي يا خرابي. دلوقتي نجهز الصوص. هجيب عندي 3 معالق ميه، احط عليهم معلقتين سكر، واحط عليهم معلقه نسكافيه. كنت هعملهم بالمعلقه بس لقيت ان انا هاخد وقت طويل قوي، فقمت عملتهم بالميكسر. لو عندك مضرب النسكافيه طبعا ده هيسهل علينا كتير جدا. زي ما انتوا شايفين كده اهو. هحطه بقى على الطاجن بتاعي وبس كده. ما اقولكوش بقى على الجمال والحلاوه، بجد عملنا اسهل حاجه ممكن نعملها، وكمان عشان نجهز الاسبوع اللي احنا داخلين عليه ده. ومفيش اهم ولا احلى من اننا ندلع نفسنا وفي 60 ده هي اي حاجه. وما اقولكوش بقى على الجمال والحلاوه، بجد يا جماعه خطير، لازم تجربوه. والف هنا وشفا. متنسونيش بقى باللايك والشير والسبسكرايب، وكمان شوفوا الفيديوهات القديمه. ويا خرابي على الجمال والحلاوه.